تحرمني من بنات. سلمي على بنات. تيجي قد عصيبات تيجي تثبت. يعني بعد الخوف مزروع بقلبه. ليلى محمد السليم. شوي حبيبي، شوي حبيبي، حبيبي، حبيبي روح. اليوم ليس البارحة، اليوم مخيم الزعتري. باب التعطيل المجاهدين. اللي بلا شرف، اللي بلا شرف. صادق صادق. أول ما بدي أوصل على سوريا أشم ترابها وأحبها والله. شو في عندي شيء مشان الجنين، مشان حالتي، يعني في شيء. بس تولد ليلى يعني أطمن عليها إنه بخير إن شاء الله. بدي إن شاء الله إني بدي أحاول إنه ينزل.